إلا قليلا حفظت قليلا كم جزءا أنت حفظت؟ 7 أجزاء 6 أجزاء كاملة و7 وهي نصف. وفي هذه الأيام أنت في الدرس النظامي؟ نعم. وفي أي درجة؟ الخاصة الأولى. ما هي الكتب المدروسة في هذه الأيام؟ أصول الشاشي والكافية، مقصد القدوري، دروس البلاغة، تاريخ الخلفاء، سيرة رسول العربي صلى الله عليه وآله وسلم. يعني هذا الابن هو الذي جاء في هذه المدرسة لم يحفظ القرآن الكريم حتى لم يكن ناظرا للقرآن الكريم، والتحق بالدرس النظامي في الأولى يعني في الفارسية. هنا يعني هو تعلم القرآن الكريم. الآن هو في الدرس النظامي ويحفظ القرآن الكريم يعني بنفسه. أنا يعني أدخلت هذه النصاب لحفظ القرآن الذين يدرسون الدرس النظامي، ولكن يعني هذا الابن هو اشتاق إلى حفظ القرآن الكريم. الآن هو يقول كم حفظت؟ 6 أجزاء كاملة و7 وهي نصف. يعني لم يستطيع أن يقرأ القرآن ناظرة. نعم. ولكن الآن هو يعني حفظ. نعم. 6 أجزاء ما شاء الله. اقرأ يعني آية أو آيتين. نريد نستمع منكم جزءا من القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. السؤال برنامج يعني أنا يعني أتحاول. نعم. السؤال الأخير هو الأستاذ هل هو يضرب أم لا هنا في هذه المدرسة؟ هذا امتحان होगा. سؤال مشكل؟ يجيب ما شاء الله. أنا أستطيع على إجابته. نعم تفضل. يضرب الأستاذ إلا قليلا. ما شاء الله تمام. ولكن هو يعني أحيانا يضرب بالعصا أم باليد؟ باليد. هل عنده عصا موجود؟ ليس موجود في هذه المدرسة، ولكن موجود العصا وهي أخرى. نعم. خاص ليس للضرب. لا خاص للضرب. ये